السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم. الأهلي السعودي بيضرب أبها بسداسية نظيفة في المباراة اللي جمعت بينهم في منافسات الجولة الخامسة عشرة من الدوري السعودي الممتاز، دوري روشن للمحترفين. أهلي جدة بيواصل الانتصارات عن طريق رياض محرز وغابري فيجا وفراس البريكان. نجحوا من هم يقودوا الأهلي نحو تحقيق فوز مهم. يمكن استعرضنا الأهداف على السريع كده. خلينا أقول لكم تشكيلة الهلال اللي خاض بيها المباراة: إدوار مندي الحارس السنغالي، بسام الحريجي، روجريجو إيبانيرز، عبد الباسط هندي وسعد بالعبيد وفرانك كيسيه ومحمد المجحد ورياض محرز وغبري فيغا وسان ماكسيمينيان وفراس البريكان. وحل اللاعب البرازيلي فيرمينيو لاعب ليفربول السابق في الشوط الثاني. الأهلي بيفوز بنقاط مهمة جدا، بيحصد 3 نقاط، بيرفع رصيده بيهم إلى النقطة 30، يحتل بها المركز الثالث خلف الهلال متصدر جدول الترتيب برصيد 38 نقطة، ويأتي في المركز الثاني النصر برصيد 34 نقطة وبفارق 4 نقاط. وفي مواجهة حاسمة هتجمع الهلال بالنصر، هتحسم القمة بشكل كبير. لو الهلال نجح انه يفوز هيوسع الفارق بينه وبين النصر صاحب المركز الثاني إلى 7 نقاط. ولو النصر نجح إن هو يفوز بقيادة كريستيانو رونالدو هيقلص الفارق إلى نقطة وحيدة. والأهلي بيرفع رصيده للنقطة 30 في المركز الثالث ب 15 مباراة خاضها، بينما يأتي الاتحاد حامل اللقب في المركز الرابع برصيد 28 نقطة من 15 مباراة. كان فاز الاتحاد في 8 مباريات وتعادل في 4 وهزم في 3، بينما فاز الأهلي في 9 مباريات وتعادل في 3 وخسر 3. وده بيشعل الصراع بقوة في المربع الذهبي في الدوري السعودي. وكمان بيجي التعاون في المركز الخامس 25 نقطة، والفتح في المركز السادس 24، والاتفاق في المركز السابع 23 نقطة. وده بيدل على المنافسة الشديدة. والشباب في المركز ال11 16 نقطة، والرياض في المركز ال12 ب16 نقطة، وأخيرا الطائي والخليج وأبها والأخدود والرائد والحزم. بينما يتزايل جدول ترتيب الدوري السعودي فريق الأخدود. أعزائي المشاهدين، لا تنسوا دعمنا باللايك والشير والاشتراك في القناة. تحياتي والسلام عليكم.